من أعماق البحار إلى مزار عالمي يبهر الأنظار. سقطرى لغز المحيط وأرض المعجزات، حيث وجدنا بشراً عاشوا السعادة ل60 عاماً بعيد عن العالم. وفي حلقتنا الثالثة نغوص في أسرار غابة فيرمن وأشجار دم الأخوين النادرة، ونكتشف طيدع لمعرفة نباتات وردة الصحراء، ثم إلى كليسن حيث المياه الفيروزية تشق طريقها وسط جروف صخرية تعانق السحاب. استعدوا لأكثر الرحلات غرابة وجمالاً. سقطرى، الرحلة مستمرة. صباح الخير، ونبدأ حلقتنا الثالثة من هنا من جزيرة سقطرى، واليوم معنا مكان جديد وجميل وأكثر من رائع. والمكان هذا هو مشهور جدا جدا، منطقة كليسهن. المكان هذا يتميز بوجود نهر بين صخور، وهذا المكان اللي بنزوره الآن. شوفوا يا اخوان، في طريقنا الى كليسهن المسافه بعيده نوعا ما، مشيا على الاقدام. فالان احنا وقفنا السيارات في الاعلى وبنمشي رجل حوالي ساعه الى 40 دقيقه علشان نوصل الى هذه البركه الجميله جدا للسباحه. بركه داخل صخر. تعالوا نشوف مع بعض على السريع. لو تلاحظوا المكان هذا مجرى السيل، اوقات الامطار الشديده يرتفع منسوب المياه الى الاعلى بين الصخور هذه البيضاء. فلو تلاحظوا ما فيش ماء، السائل فاضح. طبعا الجزيرة جميلة، وأنا جيت الجزيرة قبل حوالي عام واحد الجزيرة، والجميلة طبعا نرحب كل السواح. سبقا قلنا عن عالم السواح، وطبعا هنا الأنقاء آمنة وما في أي مشاكل، الحمد لله كلش تمام. ونشتغل طبعا كطبيب جراح هنا في الجزيرة، ولكن أحيانا ندعوك مترجم ومرشد سياحي في الجزيرة. في أقصى الشرق من جزيرة سقطرى، على بعد أكثر من 50 كيلومتر من العاصمة حديبو، حيث تلتقي هضبة مومي بالسماء، يختبئ واحد من أجمل أسرار الطبيعة في الجزيرة، وادي كليسن الملقب بوادي العجائب. عبارة عن أخدود مائي ساحر يمتد كشريان حياة في قلب الصخور الجيرية البيضاء، في مشهد طبيعي آسر يمزج بين الليونة ورقة المياه وشدة وصلابة الصخور. تستقر في قاع الأخدود سلسلة من البرك المائية الفيروزية شديدة النقاء، لذلك يشتهر بكونه الوجهة الأولى والأجمل للسباحة والاستحمام. يقولون إن هذه الشجرة تنفع لمرضى السرطان وتداوي الجروح. تطحنه، تخمره بالماء شوية وتحط على الجرح، يقول لك من قوة مفعولة خليك تدوخ. محمد، هذا إيش اسم الشجرة هذه؟ هذا اسمها سميناها بالسقطري متر. وأنت يا بشار إيش سموها عندكم؟ حاوية. ونحن هنا نتوجه من أهالي سقطرى شخصيا، نتوجه بالكلام عن هذه الجزيرة الآمنة المطمئنة التي تعيش بالبساطة، ولكن إن شاء الله هذه الجزيرة نحافظ عليها، على أمنها واستقرارها، وعلى هذه الأشجار النادرة التي يحافظون عليها أهاليها سلطتها. وشكرا جزيلا لكم. والآن نحن في ساحل مطيف، هذا الساحل الجميل هنا في جزيرة سقطرى.
احنا الآن في مكان جميل وساحل أكثر من رائع، كله موج فسفوري. هذه بحيرة منطقة مطيف، يعني في جنوب شرق الجزيرة، طبعا من أجمل البحيرات في الجزيرة. يا محمد وين نروح الآن؟ الآن نروح مكان تريمو اللي هي بالإنجليزي باتل تري، شجرة وردة الصحراء نقولها يعني. وصلنا الآن للشجرة الأشهر في جزيرة سقطرى، شجرة التريمو وردة الصحراء، وعمرها مئات السنين. تريمو والمكان اللي احنا فيه اسمه طيدع. لو ملاحظين على شجرة التريمو يوجد كذا أشياء صغيرة جدا لا توجد إلا في البحار، وهذا دليل قطعا أن جزيرة سقطرى قبل ملايين السنين كانت تحت البحر، يقولون هكذا. حياكم الله. عندكم جنة ما شاء الله. الحمد لله، بس تحت هذا السنة اي تحت المطر. حياكم الله. بصراحة الأجواء هنا في جزيرة سقطرى خرافية، خاصة في شهر 11 و12 و1. الوقت هذا الأجواء معتدلة ونسيم الهواء جميل جدا، وأفضل شهور لزيارة سقطرى من شهر 11 إلى شهر 4. هذه الشهور هي الشهور السياحية أنا أسميها في جزيرة سقطرى، فلا تنسى ما تزور سقطرى في هذه الأوقات لأن سقطرى خيالية. طبعا يا جماعة تجربة رحلة سقطرى لن تجدها في مكان آخر، من الكثبان الرملية للشواطئ الفيروزية إلى الأشجار الغريبة والأجواء اللي تتغير من مكان يعني مسافة ساعة إلى ساعتين، تضاريس غير التضاريس. وصلنا إلى دكسم وبالتحديد خيم جلجلها، ومن ثم نتغدى ومن ثم ننطلق إلى المكان المقصود، غابة شجرة دم الأخوين. تعالوا مع بعض. الجو هنا في دكسم في هذه المنطقة شجرة دم الأخوين، الجو نفس إب تماماً. أجمل شيء أننا أبدأ عامي 2026 من هنا من جزيرة سقطرى، جزيرة الأحلام، واليوم نحن في المنطقة الأهم، منطقة دكسم، المكان هذا الذي تتواجد فيه شجرة دم الأخوين، الشجرة الأشهر في اليمن وفي العالم كامل. خليكم معنا. شجرة دم الأخوين ليس مجرد شجرة، بل قصة حياة. شوف هذه الشجرة كارنوما سكترانو، هذه من الأشجار المستوطنة، لا توجد غير في سقطرى. شوف على جمال الأزهار اللي فيها، هذه نادرة، ونادرة ما تحصلها مزهرة بهذا الشكل. فنحن الآن من حسن حظنا لقيناها بهذه الورود الجميلة. هذه هي طريقة استخراج اللي هو دم الأخوين، يعني يسمى بالإنجليزي الرايزنج. بعد ما نستخرجه نطحنه
ونمزجه بالماء، ويستعمل الوجه بالنسبة لنا كيمنيين يعتبر زينة. هو موسم يا مروان لاستخراج بودرة دم الأخوين، يعني ممكن بعد سنة أو سنتين يجتمعوا الأهالي هنا، القبائل اللي موجودة في فرمهين يجتمعوا ويحددوا يوم ويستخرجوها، لأن هذا هو المنتج وهذا هو الدخل الوحيد. يبيعوا للسواح ويبيعوا للناس الزائرين للجزيرة. في جزيرة سقطرى تقف شجرة غريبة الشكل كأنها مظلة مفتوحة نحو السماء. شكلها بالمقلوب ليس عبثا، فهذا يساعدها على جمع الرطوبة وحماية التربة تحتها من الجفاف، لذلك لا يمكن استنساخ هذه الشجرة في أي مكان آخر بالعالم. اليوم شجرة دم الأخوين هذه مهددة بالانقراض بسبب الرعي الجائر، وهذه مسؤولية المجتمع كامل وخاصة في سقطرى للحفاظ على هذه الشجرة العريقة. المكان في الأعلى هنا في محمية فرمن هو الأجمل على الإطلاق، ونادرا ما ناس يوصلوا للقمة هنا في محمية فرمن، واليوم بنوصلكم إلى القمة بنصور الغروب. يلا على السريع يا شباب، يلا بسرعة، بسم الله. تنمو هذه الشجرة بشكل بطيء جدا وقد تعيش مئات السنين، ولا تنمو إلا في بيئة سقطرية فريدة. سميت بهذا الاسم بسبب العصارة الحمراء التي تخرج من جذعها عند القط، تستخدم منذ آلاف السنين في الطب والصباغة وحتى في الطقوس القديمة. طيب يا محمد، هذا ايش؟ مروان هذا الدم بودرة الدم الأخوين يعني. ايوه. هذا جاهز قادم مطحون يعني. ايوه. يستخدم للنساء، يعني عندنا نستخدم المرأة إذا ولدت، فهمتني؟ بعدين ما توقف في النزيف، وهذا يعني يستخدمه تمزقه، يعني تخلطه بالماء ويشربوه إن شاء الله على طول إنه يتوقف. هذا هو استخدام طبيعي عندنا في الجزيرة. وأيضا يستخدم للنساء، يستخدمونه نحن النساء كتزيين للبشرة، يعني ينظف البشرة ويجعلها يعني لامعة ونظيفة، وايضا يبيض بنفس الوقت. وهذا ايش اللي في الزاوية؟ هذه هي ايضا دم الاخوين، بس هذا قبل الطحن يعني. هذا قبل الطحن؟ ايوه. وهذا بعد الطحن؟ ايوه. جميل جدا. طيب هذا تشوفه يلمع يعني. تمام. وهذا هو السمن السقطري غنمي. هذا يا مروان هذا جلد الغنم. ايوه. من عادات وتقاليد سقطرى واجدادنا، يعني يستخدموه لحفظ التمر، فهمتني؟ يعني التمر يعني نسويه في قيمه او ايش اسمه هذا، او حصير، وندعسه. بعد ما يندعس يعني لازم تغسل رجلك، وهذا لازم تكون تكون نظيفه، او تلبس اي شيء لرجلك، لاص او شيء. بعدين بعد ما يندعس يحتفظ بهذا بجلد الغنم، لانه يقدر يحتفظ فيه لسنوات طويله جدا. طبعا هل هذا اللي احنا نسميه دبس؟ ايوه يمكن انتم تسميه دبس، لكن هذا التمر بنفسه يعني. أيوه. ممكن انك طرق ثانيه تعصره او كذا. اي نعم. يكون تستغرق منه الدبس. طيب يلا افتح اليوم، علمنا ايش فيه. بسم الله. تشوفوا من الداخل. بسم الله. بسم الله. اوه ما شاء الله. شوف مضغوط ضغط عالي. ضغط لازم عشان ما يدخله لا هواء ولا شيء. اوه هذه نقطة مهمة. شوف كيف مضغوط، كيف قدروا يدخلوا الكميات داخل الجلد. شوف طعم يا مروان، طعم حلوك هذا. هذا تمر حقيقي فعلا. تمر تاكل ما تشبع منه. ما تشبع منه كأنه طبيعي. طبعا هذا منزوع النوى ولا مو منزوع النوى؟ ايضا منزوع النوى. شوفوا كيف. This is sheepskin.
The original local Socotrans used the method of using the sheep skin as a safe to put the dates in. And the main reason is to prolong it from the elements in the air. So when it's compressed in the sheep skin, as you see here, it's really compact in there. And this one is probably a couple of years old. And now we just cut it and slice today just to see how the method is performed. طبعا ليش كانوا يستخدموا هذه الطريقة بالتحديد؟ علشان يحفظوه لوقت طويل من المدى 10 15 سنة 7 سنوات بسبب الجفاف وبسبب بعد المسافات، فكانوا يحتفظوا بالتمر هكذا ويأخذوه معاهم بالخيام بالجبال بالأرياف ويجلس معاهم، يعني مثل ما تقول المخزون، مثل ما احنا عندنا نخزن حبوب الذرة هم يخزنوا التمر. هذه المادة تستخرج من شجرة دم الأخوين ويسموها أمصولو. هذه المادة اللي يدقوها من شجرة دم الأخوين ومن ثم يطحنوها على ظهر حجر ومن ثم يخلطوها مع قليل من الماء وتستخدم للوجه مثل الماسك مثل الواقي. يستخدمها أيضا لزينة للنساء في الأعراس. شوفوا كيف؟ يقولوا إنه له فوائد كثيرة أيضا. فالأفضل إنك تخلطه مع ماء علشان يمتزج أكثر وتستخدمه للوجه لحب الشباب للبشرة لتفتيح البشرة لكل شيء. وأيضا يستخدمه النساء هنا في الأعراس والمناسبات والولادة أيضا. العسل السقطري يعتبر من أشهر أنواع العسل ومطلوب جدا جدا، ولكن مشكلته إنه نادر فيوصل للمحافظات الأخرى اليمنية ويبتاع حول العالم. هذا هو العسل السقطري. لو تلاحظوا العسل السقطري يجي خفيف جدا. شوفوا كيف؟ شوف فائدة كبيرة جدا. شوف كيف يجي خفيف العسل السقطري. وبسم الله خلوني أجرب. بالعافية. الله يعافيكم. والله إنه عالمي خفيف جدا، تحس فيه حرقة قليل في الحلق، وهذا دليل على إنه أصلي وجودته عالية. Socotra honey is known for being the best honey in the world because it is the purest on earth and it's only found in here on Socotra. You will see it's got bits of notes of spice to it. That's a sign of no having sugar, any elements of mixing with it. ومن هنا من محمية ثيرمين في منطقة ديكسم نختتم حلقة اليوم، الحلقة الثالثة على التوالي في سلسلة جزيرة سقطرى. انتظرونا في الحلقة الرابعة وأشوفكم على خير. وأنا مروان، سلام.